مساء النور البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. واش راكم؟ واش ديروا؟ طمنوني عليكم. هذه وحشة يا البنات، لكم مده يعني ما درتش معكم فيديو. شوفوا طمنوني عليكم، واش ديروا؟ كاش تحواس؟ كاش مع هذا الصيف ميلاق غير البحر والاخر. شوفوا طلعت عليكم بهذا الفيديو، عندكم معايا تحويسه خفيفة ظريفة. راح نشارك معاكم وصفه، زوج وصفات هايلين، وصفه مالحة ووصفه حلوة. الوصفة الاولى راح نشارك معاكم برغل تركي هايل. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا كامل على النبي صلى الله عليه وسلم ونبداو على بركة الله. هنا البنات كما راكم تشوفوا خرجت خرجه خفيفة ظريفة انا وبنتي، تغدينا الحق تاع ربي لبرا. وش حنقول لكم، سخانه كبيرة اليوم، الحق تاع ربي سخانه ما يليق فيها غير يعني بحر ولا الاخر فرات. المهم خرجه خفيفة وعندنا قضياتك، دخلنا لحوانتك قضينا قضياتنا اللي يلزمونا. شرينا شوي cosmétique، شرينا. شوفوا لي لهنايا البنات، ديتكم هذا اللي عنده les plantes هايلين، عجبوني الحق تاع ربي، surtout واحد les plantes تاع هذاك الحبق هايل هايل يا البنات. شوفوا ثاني النعناع، انا عجبوني الحق تاع ربي، عنده كلش اشكال وانواع. وهنا يعني جولة خفيفة، ما قدرتش نصور لانه يعني الغاشي هكا، صورت خفيف ظريف هكا برك البنات. هذا المحل هذا تاع ايمن شوب هايل، بصح فيه كلش، فيه كلش. بصح كي شفت الغاشي البنات ما قدرتش نصور، نخاف لا نحكمهم. على الكيف كلش عنده، يبكي على جيبك حبيبتي. شوفوا البنات داير solde ديما على الكيف، يعني شوفوا الغاشي ما قدرتش نفوت. وهنا انا وبنتي، واش راح نقول لكم البنات، يعني ديما ديما يدير يعني solde في كلش. الفريش هذوك نتاع العرايس، المهم عنده زرابه يسخفوا، يعني طبياتك كلش مع يعني بسعر معقول، يعني تخفيضات هايلة. واش راح نقول لكم البنات، قلت لكم شوفوا الصيف جا سخن الحال، يعني هكا الواحد يستحفظ على روحه من درجة الحرارة، خاطر ماكش الشمس هذيك خطيرة كي تحكمك على راسك متقدريش يعني حتى انا والله يا البنات ضربتني على راسي، روحت في حالة. ديروا الشابوات بيكم بولادكم كي تخرجوا ديما كيما هك، كي تروحوا ثاني ديروا مزهر، ديروا خل كيما كانوا بكري جداتنا، يعني ديروا دخل والاخر تصبحي لاباس عليك، يعني تنحرك ذيك السخانه، تنحرك المرض. وهنا على بركة الله نبداو بالوصفه اللي هايلة هايلة. هنا نشارك معاكم البنات برغل يجي هايل، يجي بنا على بنا، وراح نشارك معكم الوصفة بالتفصيل، تبعوا معايا يعني الوصفة بالتفصيل. شوفوا البنات هنا عندي زوج مغارف تاع زيت، اللحم تاعي راهو مشحم، زوج مغارف تاع زيت، طرف تاع اللحم مخروف. نجيبوا البنات البصل، هنا عندنا بصل مقطع مع الثوم. المهم انا ديما نرحي الثوم تاعي مع البصل وقرن فلفل حار، نقلي مليح كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات الوصفة هذه هايلة تهبل، خبوها في عينيكم وديروها والله بنه على بنه. انا قبل يعني كي شريتو يعني قلت بالك يعني ما يجيش بنين، يجي زي الفريك، بصح بنتو تهبل، عجب وليداتي يعني قلت ما ياكلوش، والله عجب ليهم كلاوه وعجب ليهم على الكيف. المهم البنات لهنا انا درته بالطريقة تاعي كيما ما نطيب يعني الاطباق تاعي التقليدية، وجا بنين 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 يسخف. تبعوا الفيديو للاخير وان شاء الله راح تستفادوا. المهم هنا هم يعني التوابل، المكونات كامل اللي درتهم البنات، راح يعني تشوفوهم بالتفصيل. هنا درت البصله البنات كما راكم تشوفوا، نزيد نجيب فلفل اسود، فلفل احمر، خاطر المرق تاعنا راح نديروها احمر البنات، لازم نديرو الفلفل الاحمر حار. ثاني نديرو فلفل بكري حلو، ونقلو كلش، نزيد شوية توابل بركة. شوفوا البنات، لهنا قليت مليح هذاك البصل، المهم كلش مع بعضه. ثم توابل كما شفتوا، جبت لهنا السناريه، جبت ثاني طماطم قطعتها، نص مغرف تاع ملح، ونقلبوا البنات مليح. دركا نجيبوا هريسه مع الطماطم المصبره. شوفوا نضيفوا كمية برك، درنا تاع كعب ونزيدوا لها شوية مصبره باه ما تجيش حامضه يعني ياسر، ونخلوها تتقلى مليح. شوفوا البنات، هذا البرغل ها هو، بعد ما شليته زوج مرات، دركا راح نحطه في الصفايه حتى يصفى من الماء مليح، تما شغل ناخذو، فهمتوني، وقاعد كي الفريك غير هو خشين. هذا يعني يطبخوه في الترك، يطبخوه يديروه يطيبوه على الكيف. انا لقيتو الحق تاع ربي، قلت خلينا نشريه ونجربو تراه. المهم دوك من بعد كي طيب لي اللحم والاخر من بعد نضيفو. شوفوا البنات لهنا اللحم نحيتو بعد ما طاب، شوفوا طاب زبدة ها هو. ودركا ها هو البرغل تاعنا بعد ما نشف، وهنا الروا. درك نحطو البرغل لهنا في الروا ونخلوه ينشف مع مدة 7 دقائق 8 دقائق. وهنا البنات شوفوا لي كيفاه حطيتو في la sauce هذاك la sauce كي نشف شرب على الكيف وجاب لنا على بنا. شهيتكم في الجنة، شهيتكم في الصحة. اللي راهي تسخف تسمح لي، واللي تتوحم تسمح لي، جا حلو بين عسل. هنا البنات راح نشارك معاكم كريب هايل. كما تعرفوا الاولاد يعني في الدار مساكن يدوروا يحبوا حاجة حلوة سقايط هكا، نديروا لهم حاجة على نظافة يدينا. كريب هايل ساهل ثم يحضر، مكونات بسيطة توجد في كل بيت. عندنا هنا في ال récipient مغرف تاع vanille، قرصة بين صبعيه ملح، خميره اي بنات استغفر الله، فرينه ناقص 70، حليب ثاني كيف نفس الكيله، زوج بيضات وزوج مغارف تاع زيت، ونجيبو زوج مغارف تاع 3 مغارف تاع سكر، 3 مغارف تاع سكر. ماهمش معمرين مليح، نخلطوا السكر مع الاخر. شوفوا تحبوا اللي عنده ضرب الكهربائي يدير عادي خلاص، يضرب السكر مع البيض مليح، اللي ما عندوش عادي بالفوي حبيباتي. نتوما يعني خلطتوا المكونات، نخلطوا السكر مليح مع البيض بهذه الطريقة باش تحطها بالمغرف عادي في بلادي. هنا البنات جبت هذه الصفايه، حطيت زوج مغارف تاع فرينه غربلتهم، الكاس هذاك فرينه ناقص صباع ها هو خليت منه. دوك نضرب ونشوف. المهم بال fouet، غير بال fouet البنات، شوفوا قاعدة تقربع. وهنا حبيبتي تحبي تضيفي على الاخر خلاص زوج مغارف تاع زبدة، ولا مغرف صغيرة تاع زوج مغارف تاع زيت، ولا مغرف صغيرة تاع زبدة، وتخلطي مليح. هنا راهي ذابت لي عادي خلاص، ولا تحبي تذوبيها ذوبيها وضيفيها وخلطي الخليط هذاك، خليه يرتاح شوية برك، تخليه يرتاح مدة 5 دقائق 4 دقائق، وروحي حبيبتي طيبيه. شوفوا القوام. لهنا ال crêpière راهي تسخن، دهنتها papier في هذا ال papier تاع الكوزينة هذا بالزبده، ونبدا نحط نفرق بالغراف. شوفوا ال crêpière تاعي هذه كبيرة ياسر البنات، نهز بالغراف ونحط، من بعد ندور باه تمشي لي مع هذيك دوروا كيما نقولوا حنا ال crêpière تاعكم هذه هكا، باه تمشي لكم الكعبة هذيك على الحواشي كامل، تجيكم رقاقه ما تجيش خشينه. قلت لكم درت زوج مغارف كاكاو، جا كريب يسخف بنين بنين على الكيف يا البنات. التزيين اختياري، حبيبتي تزيني بالفراوله بال banane بالشوكولا، لكن ما كان والو ديري غير الشوكولا مش محتم عليك. المهم الجود من الموجود وخلاص. هنا ها هي نزيد نقلبها طيب من هي، وتحبوا مثلا تدهنوا الشوكولا تاعكم هنا في وهي هك طيب من الفوق تطبقوها، ولا ديروا فيها banane ولا فراوله عادي خلاص. شوفوا انا حتى تروحي نصور البنات وعندي espace في التليفون تاعي معمر وما صورتش يعني الشكل النهائي. والكعبة الحق تاع ربي اللي طيب يجيو وليداتي يدوهم بنينه ياسر، عجبت ليهم على الكيف. وراكم تعرفوا الوليدات معليش، يعني جعت ماما راني جعت، هذاك هو. المهم هنايا دهنتها كما راكم تشوفوا ثنيتها، ودهنتها بالشوكولا اوبتيلا. واش عندكم متوفر؟ زيد ندير عليها، انا عندي كعبه تاع banane، سخف عليهم الزوج قال لي ديري لنا الكريب، يشتي الكريب خلاه. المهم ما خليناهش في خاطرو درناه له. المهم الدجاج بنين بنين يهبل. شفتوا الوصفة هذه غير طبقوها وديروها، ماكمش رايحين تندموا، خلاه تجيكم هايلة هايلة. هاو التزيين تاعي انا هنايا شقلبتها، ما نكذبش عليكم والله. هنايا فهمتوني يا البنات، باش نديرها على شكل مثلث غلط. المهم تزين من الفوق كي تعمريها كيما هكا زيكزاكي عليها شوكولا. المهم ديري حطه في الشكاره تاع الحليب هذيك، انا ديما نخبيهم نحتفظ بيهم ونديرهم فيهم شوكولا وزيكزاكي يعني هيك فوق اي حاجة حلوة. الا هنا ثاني حطيتها في الصحنه ودهنتها بالشوكولا وزينتها بداك الاخرى، تثنيها كيما هك وتزيكزاكي الشوكولا عليها. والله العظيم جات تقرمش، يعني البنه البنه ما نحكيلكمش. الكاكاو هذاك زاد فيها النص. شهيتكم الجنة، شهيتكم الصحة وسلام.